أهلا وسهلا فيكن بفيديو جديد من فيديوهاتنا. بالحلقتين اللي فاتوا أخذنا مدخل على إنترنت الأشياء وتمهيد جيد لحتى نبدأ بإنترنت الأشياء. اليوم رح نحكي عن الراسبيري. شو هي الراسبيري؟ وليش إحنا اخترنا الراسبيري؟ بشو بتمتاز الراسبيري؟ وهل هي ممكن تشتغل بدل البي ال سي؟ وهل هي ممكن تشتغل في كل المتحكمات ولا تشتغل ببعض المتحكمات والبعض الآخر لا؟ تفضلوا معنا على الفيديو لحتى نشوف الراسبيري كيف بتشتغل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الراسبيري هي عبارة عن نانو كمبيوتر أو كمبيوتر بحجم صغير جدا، تم اختراعه من قبل شخص اسمه ديفيد بريبن في المملكة المتحدة في بريطانيا عن طريق مؤسسة راسبيري، والهدف منها تدريس مبادئ علوم الكمبيوتر. يعني هي ما انعملت من الأساس من شان المتحكمات، هي عملت من شان إنه الناس تتدرس عليها لأنه حجمها صغير ومرنة وعملية. تم تصنيع أول راسبيري بعام 2012 ولا زال التصنيع مستمر لآخر وحدة تم تصنيعها بعام 2020، وكانت الراسبيري بي، واللي كان حجم الذواكر تبعها 8 جيجا بايت. وحديثا مصنعين وحدة جديدة حسب موقع الراسبيري اللي هي راسبيري بيكو RB2040، وهي حجمها قد يصل إلى ربع حجم بطاقة الائتمان. هلأ السؤال الثاني اللي انطرح بمقدمة الفيديو، هل هي ممكن تشتغل بدل المتحكمات الأخرى مثل البي ال سي؟ الجواب من الصعب جدا إنه أنا من موقع الفيديو هون أقدر أحدد هذا الكلام. أنا بقدر بكل صدق وبحب إني أشرح لك عن الراسبيري أو الراسبيري، ولكن أنت كتقني متخصص بإمكانك تحدد وتقيم هل هي رح تساعدك في المكان اللي أنت موجود فيه وتشتغل معك أو لا. وضع الموجود حاليا قد يكون أفضل بكتير من إنك تغير، وإذا قررت تغير أنا برأيي التغيير بده يكون بعد دراسة طويلة أو دراسة قوية في هذا الموضوع، لأنه إنه يكون عندك خط إنتاج بيشتغل بكفاءة على البي ال سي وبتيجي بدك تغيره على راسبيري، الموضوع أكيد بده دراسة، ما بيصير التغيير بهالسرعة. ولكن إذا كان عندك موضوع جديد وحابب تشتغله، نعم، إنك تجرب في البداية على الراسبيري وتشوف نتائج عملك على الراسبيري في البداية، وبعد منها تقرر هل أنت رح تستخدمها هي وتعتمدها في عملك، ولا أنت حتجيب بي ال سي أو أي متحكمة تانية أوردينو أو أي شيء تاني وتشغلها في عملك. أنت حسب وضع البروجكت اللي عندك، حسب مشروعك، أنت اللي بتقيم. أنا هون مهمتي أني أحاول أوضح لك التجربة تبعتي مع الراسبيري، وأنت بتشوف إذا عجبتك ولقيتها مناسبة ممكن، وإذا لقيتها ما مناسبة فأنت اللي موجود في مكان عملك وأنت اللي بتقدر تحدد هذا الشيء. هلأ لما بتقرر إنك تستخدم الراسبيري في مشروعك، بتلاحظ إنه أنت بتجيك الراسبيري لوحدة بدون المكملات الإضافية في معظم الأحيان. شو هن المكملات الإضافية؟ أولاً، أحد أهم المكونات هي كرت الذاكرة اللي بدها تشتغل بالراسبيري بمثابة قرص تخزين اللي هي ال SD card. هاي عادة لما انت بتشتري الراسبيري ما بتجيك معاها، في معظم الأحيان قليل جدا ما يجي معاها كرت ذاكرة. وبهذا الموضوع أنا برأيي من الأفضل إنك تجيب نوعية كرت ذاكرة محترمة حتى لو ارتفع سعرها شوي،
لأنه كرت الذاكرة رح ينحط عليها كل المكونات الأساسية من نظام تشغيل وبرمجية، وأي تلف ممكن يحصل بكرت الذاكرة ممكن يوقف لك المشروع تبعك كله. لذلك من الأفضل الحرص بشدة على أنك تجيب كرت ذاكرة من نوعية محترمة. مواصفات كرت الذاكرة اللي ممكن تحتاجه في هيك مشروع: ما بقل حجمه عن 4.5 أو 4 جيجا بايت، وكل ما رفعت الحجم من 4 وانت طالع بيكون أفضل، وبيعطيك مرونة لما السيستم بده يحدث نفسه انه يكون في مجال ينزل التحديثات على الذاكرة. لما بتكون ذاكرتك صغيرة أو الذاكرة المستخدمة صغيرة بصير من الصعب ان انت تشتغل التحديثات اللي عم تجيك من نظام التشغيل الخاص بالراسبيري. هلأ المكون الأساسي اللي كمان من الصعب انه يجي مع الراسبيري هو الأدبتر أو وحدة التغذية، وهي بالغالب احنا رح نشتريها. كمان هاي وحدة التغذية من المهم جدا انه نحرص على انها تكون ضمن المواصفات. شو هي المواصفات؟ المواصفات انها تكون على الأقل استطاعتها 15 واط، يعني 3 أمبير و5 فولت. هاي المواصفات بالنسبة للناس الاختصاصيين الكهرباء عم بيفهموا معي كاستطاعة أو أمبير شو يعني الكلام هاد، والناس اللي ما عندهم فكرة عن الأمبير والاستطاعة فبكفي يعرفوا ضمن المواصفات زي ما نحن شايفين قدامنا. لازم يكون الاوتبوت تبعها أو خرجة ما بقل عن 5 فولت، والأمبير تبعها أو قيمة سحب الأمبير تبعها ما تقل عن 3 أمبير. أي أدبتر ضمن هاي المواصفات مع جك أو مأخذ USB Type C ممكن يشتغل معنا كوحدة تغذية مناسبة للراسبيري أو الراسبيري. المكون الرابع اللي ضلوا عنا لحتى تكتمل عملية التحكم هي الريلي موديول. هاي الريلي موديول عبارة عن لوحة بينحط بقلبها مجموعة من الريليهات أو المتحكمات. هاي المتحكمات بتاخد جهد من الراسبيري بقيمة 5 فولت، وبتعطي للطرف الثاني بتوصل كسويتش قيمة الجهد اللي ممكن يمر فيها بالطرف الثاني من 125 فولت لل 250 فولت تقريبا. وهذا الجهد ممكن يمر من خلال أمبير من 10 أمبير لل 15 أمبير إذا كان الجهد منخفض لحديت ال 125. أما على جهد ال 230، وبما أنه هاي صناعة تايوانية أو صينية فدائما الأمبير بيكون للنصف تماما. يعني أنت بتعمل بحسابك أنه هاي حتعطيك تقريبا على 230 بتقدر تتحمل مرور تيار فيها لحديت ال 5 أمبير مو أكتر. عنا بالطرف الثاني للريليهات زي ما نحن شايفين عبارة عن 5 بنات أو 6 بنات، كل بن مخصص لشيء. بنبدأ من الأعلى إلى الأسفل. البن اللي في الأعلى هو أول بن اللي هو بينوصل عليه خط الأرضي اللي جاي من الراسبيري، وتاني بن هي مدخل للنبضة اللي بدها تجي على الريلي الأولى، وثالث بن كمان نبضة تجي على الريلي الثانية، وهكذا حتى المدخل الرابع اللي بيعطيك نبضة على الريلي الرابعة. والVCC زي ما احنا شايفين هون هي التغذية العامة للوحة كلها. ولما بيشتغل واحد من الريليهات بيضوي الضوء المخصص له زي ما احنا شايفين هون حسب عمل كل ريلي. هلأ هاد عمل المكون الرابع للتحكم اللي هو قسم الريليهات. خلونا لأنه هذا القسم مهم نشوف لمحة عن الريلي. الريلي للي ما عنده فكرة عنه هي عبارة عن ملف زي ما احنا شايفين الآن. هذا الملف ملفوف بطريقة بحيث انه يكون يولد مجال مغناطيسي
على حافظة معدنية، وبالغالب بتكون من معدن الحديد، لحتى تقدر تعمل له حالة جذب لما بمر فيه مجال المغناطيسي أثناء مرور التيار بالملف. مجرد مر التيار بالملف، الملف بده يصير فيه حالة تحريض كهرومغناطيسي، فبيسحب الحافظة المعدنية، وبهالحالة إما بتكون الريلي بوضع الراحة في حالة توصيل، تصبح في حالة عدم توصيل اللي هي بتكون نورمال كلوز، بسموها بعالم الكهرباء أو بتقنيات الكهرباء نورمال كلوز، وبتصير اوبن، أو بتكون بحالة الراحة تبع نورمالي اوبن وبتصير كلوز. هلأ إحنا اكتملت المكونات الأساسية تبع الراسبيري، أصبحت الفكرة واضحة عنا، وبعتقد هذا الكلام كافي لليوم، وبالفيديو القادم إن شاء الله بنتعمق أكثر. شكرا لكم وشكرا لمتابعتكم، ويعطيكم العافية. إن شاء الله الفيديو يكون عجبكم، وإذا عجبكم الفيديو ما تنسونا من اللايك وشير وسبسكرايب لحتى تعم الفائدة والكل يستفاد. شكرا لكم، إلى اللقاء بفيديو جديد.